تفضل استاذ، شو فيني اخذ معك؟ عم بقول لك وينه معلمك؟ تفضل استاذ، بهذا المكتب. انت صاحب شركة البرنس العقارية؟ ايه انا، خير شو لازمك؟ ليش عم تعيط؟ عندك 20 شقة وكل شقة فيها خمس غرف؟ 20 شقة؟ استاذ قوم من بعد اذنك، قوم انقلع، يلا يلا يلا، تفضل استاذ جميل، اهلا وسهلا. لك يا استاذ الله يرضى عليك، بدي بيت ضروري، بدي اتزوج. قوم يا زلمة لاحق على الزواج، قوم. تفضل استاذ يميت، اهلا وسهلا. وين بتحب الشقق تكون استاذ؟ عنا باسطنبول وعنا بمرسين وعنا بأضنا وعنا بعينتاب. عنتاب حلو كتير. بعينتاب؟ وبأي منطقة حابب تشتري؟ قرطاج ممكن، مع انه ما حلوة كتير بس السكة. Siz okay؟ اكيد هي لغة جديدة، هذا شكله جاي من الموزمبيق. تكرم عينك استاذ، بتحب نروح بسيارتك ولا بسيارتي؟ لا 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 لا، انا من زمان بطلت سواقة السيارات، ماضية طيران. ولك بعيوني الاثنين استاذ، انا شخصيا راح اخذك بسيارتي واوصلك وافرجيك البيوت، تفضل معي. استاذ هي بناية عجبتني كتير. يا تكرم عينك استاذ، تفضل. يعطيك العافية معلم، وين اطلع الله ولك حيوان؟ والله يا معلم ابن عمي تأخر لحتى وصلني. ابن عمي؟ تعال شيل هذا اللوح طالع لي على الطابق التاسع، يلا. تكرم عينك معلم. تعال هون، وين رايح؟ مين ابن عمك ومين انت ومين انتو؟ لك هذا ولد بيشتغل عندي وكل يوم بيجيني بسيارة شكل، شي بيقول لي ابن عمي وشي بيقول لي ابن خالته. ايوه. معلم انتو مكتب عقاري مو؟ ايه. عندك 50 شقة بيطلوا على كل عنتاب؟ ايه. بدي اياهم ضروري اشوفهم الساعة 5 وعصريا ضروري بسيارتك لانه انا ما عندي سيارة. طيب معلم عندك شاكوش؟ ايه عندي شاكوش، وليش بدك اياه؟ لا والله بس بدي افتح راسك وراسه. تعال عندي.